ده عامل كام ده اخويا؟ عامل كام ده صح؟ حبيبي 1500. معاك رقم تليفون؟ حبيبي يا معلم تسلم. ده عامل كام ده صح؟ 7000. الله اكبر عليك. معاك رقم تليفون ليه؟ معاك رقم تليفون؟ ها؟ زيرو كام؟ 010 010 679 379 376 ده عامل كام ده يا خال؟ ستة؟ ده نوعه ايه؟ سبوتد؟ معاك رقم تليفون يا حاج؟ 012-7 017 235 ماشي يا عم تسلم لي. ده عامله كام ده اخويا؟ 3.5. معاك رقم تليفون؟ معاك رقم تليفون؟ زيرو كام؟ 011 42 33 61 89 حبيبي. ده عامله كام دي؟ 1500. نروح ايه؟ دمار. معاك رقم تليفون؟ 015 55 91 60 73 ماشي يا معلم. تنزل فين دي بقى؟